مامي احنا فعلا مش هنشوف طنط زينة تاني؟ بس بيقول لي كده. ايوه مش هنشوف عشان هي راحت عند ربنا زي بابي. يلا يا ولاد يلا يا حبيبي يلا على اوضتكم يلا عشان ماما تعبانه شوي. قومي يا حياتي قومي ارتاحي في اوضتك يا بنتي قومي يلا. أنا عارف إن مفيش كلام أقوله هشيل حزني لواكي عامل زي السكينة في قلبك. أنا حاسس بيك دينا ما تعوضش. زعلي عليها وعيطي عادي تستاهل بس ما تخليش الحزن اللي جواك يبعدك عن الناس اللي بيحبوك عشان الناس اللي بيحبوك هم اكتر ناس محتاجين لك. ولو دينا موجودة دلوقتي هتقول لك نفس الكلام.